صباح الخير، ازاي اخباركم؟ اجمل حاجه ان احنا نعمل مربى في البيت عندنا بطعم جميل، واللون والريحه والقوام وطعم السكر احنا اللي نقدر نظبطه ونتحكم فيه. كمان اختيار الفاكهه، يبقى احنا ضامنين الفاكهه اللي احنا مدخلينها جوه المربى. فانصحكم تعملوا المربى في البيت، وخصوصا مربى المشمش اللي هنعملها النهارده مع بعض. طريقتها سهله جدا ومكوناتها بسيطه. هنشتغل فيها الاول على كيلو من المشمش. ده كيلو من المشمش قطعته مكعبات صغيره. اي مشمشه ناشفه انا بقطعها مكعبات صغيره، ولو المشمش طري او مستوي اقدر بس اقسمه نصين كده كل مشمشيه وخلاص. يعني تقدروا تشتغلوا فيها بالمربى، في المربى دي بالمشمش الناشف المتماسك، او المشمش المستوي. ده هيشتغل وده هيشتغل. لكن لو هو ناشف معاكم شويه تقدروا تقطعوه مكعبات صغيره عشان يسهل عمليه التسويه ويستوي معايا بسرعه. محتاجش بقى اقعد اضربه بالهاند بلندر او بالشوك. هاخد المربى وهضيف لها السكر. مقدار السكر اللي هنحطه لكل كيلو من المشمش هضيف له كيلو الا كوبايه من السكر. انا هنا فضيت كيس السكر ده اللي هو مقداره كيلو، شلت منه بس كوبايه. ده مقدار مناسب قوي وحلو جدا، وبيطلع لي المربى طعمها جميل وسكرها مظبوط. يعني لا هي المسكره قوي زياده عن اللزوم، ولا هي قليله، لا مظبوطه جدا جدا. وده المقدار اللي انا بشتغل بيه. لو حابينها زياده قوي في السكر تقدروا تحطوا الكيلو كامل يعني. بعد كده ولعت عليها النار، وهاخد حوالي ربع ساعة أو تلت ساعة تسوية على نار متوسطة، مش نار عالية عشان ما تحرقش معايا المربى. نار متوسطة في البداية. وهقلب السكر مع المشمش تقليبة كده كل دقيقة، يعني ايدي فيه باستمرار علشان ما يلزقش منه اي حاجة. ما تضيفوش اي مية خالص، هي بتنزل لوحدها المية اللي فيها هي والسكر. فهتلاقوا بعد كده المربى بقى فيها نسبة سائل كافية جدا، فما تحطوش اي سوائل. هقلب واحدة مع واحدة كده كل دقيقة. ولما احس ان المربى بدأت تغلي، يعني على بعد ربع ساعة الاولى هلاقي المربى بدأت تغلي معايا وتعمل فوران ورغوة كده بالمعلقة، وهبدأ اشيل الرغوة البيضة اللي بتتكون معايا دي. كل شوية هتبدأ تظهر رغوة جديدة، هشيلها باستمرار ايدي فيها كده، بس ما تعلوش النار. وانا شغاله برضو هقلب تقليبه كل دقيقه لحد ما اشيل الرغوه البيضه دي تماما، ويظهر لي قطع المشمش هي اللي على الوش. الرغوه دي احيانا بتقلل عمر المربى جوه التلاجة لو حبيت احتفظ بيها، فيستحسن نشيلها. يعني هي يعني هتأثر لي على شكل وطعم المربى. زي ما انتم شايفين انا بالمعلقه كده او بالمغرفه ببدا اشيل الرغاوي واحده واحده لحد ما يظهر لي المشمش واللي اتخلص منها قدر الامكان. انا تقريبا شيلتها كلها، يعني باقي حاجات بسيطه. مع الغليان بتبدا تظهر رغاوي خفيفه كده، بشيلها واحده واحده لحد ما خلاص يعني تبقى مش مستاهله ان انا اكمل واشيل الرغاوي. دلوقتي انا بدأت اهدي النار عليها، يعني عدى من الوقت تلت ساعة بهدي النار عليها علشان نخلي المربى بتاعتنا تتسبك. بالظبط كده زي ما نكون بنسبك الصلصة. في البداية بتبقى النار متوسطة، وبعد كده بهدي النار علشان يتركز الطعم ويتركز السكر اللي فيها، وتديني قوام وطعم وريحة المربى، ما تبقاش مسلوقة. يعني مش هينفع اعلي عليها النار طول مرحلة التسوية. وهديها برضو تقريبا من وقت للتاني. بعد ما يعدي اول نص ساعة او حوالي 40 دقيقة من التسوية هستخدم نص ليمونة او معلقة من عسل الجلوكوز. لو عندكم نص ليمونة اعصروا نص ليمونة في المربى، مفيش يبقى تستخدموا معلقة من عسل الجلوكوز زي ما انا حطيت كده. انا استخدمت المرة دي عسل جلوكوز. انا يعني عادة بحط عصرة ليمون، لكن عندي عسل جلوكوز دلوقتي فاستخدمت معلقة. طبعا هو طالع من التلاجة فتقيل شوية، فطبيعي يعني بينزل بصعوبة. فدي تعتبر مادة حفظ يعني، او حاجة كده تمنع تسكير المربى عشان ما تكونليش كريستالات سكر جوه المربى لما احفظها في التلاجة. وهقلبها برضو تقليبة. دي احنا كده في اخر ربع ساعة للتسوية. هي خدت مني حوالي 50 دقيقة، ممكن تاخد منكم من 50 دقيقة ل 60 دقيقة، يعني حوالي ساعة بالكتير وتكون استوت معاكم وجاهزة جدا. قلبت العسل. طيب المربى لسه سايله، هنربطها بايه؟ برضو في بدائل علشان اربط المربى وتديني القوام اللي احنا متعودين عليه. اما ان احنا نستخدم باكت من جيل المشمش، بما ان احنا شغالين في المشمش فهنستخدم له جيل المشمش، او نستخدم معلقتين من الجيلاتين، او نستخدم معلقتين من النشا. يعني المتاح عندنا هنشتغل بيه. انا عندي باكت مشمش
من جيل المشمش هفضيه في الخليط ده كده اخر 5 دقايق للتسويه، وهقلبه حوالي 5 دقايق بس، وبعد كده هطفي النار عليه. طب لو ما عنديش جيلي مشمش هجيب معلقتين من النشا اللي بنعمل بيه المهلبيه، وهقلبه فيه شويه ميه حوالي ربع كوبايه من الميه، وهصبه على خليط المربى وهقلبه بسرعه عشان ما يكتلش. ده هيعمل على ربط المربى. طبعا هي لونها رائع، لونها جميل، واضافه جيل المشمش كمان هيديها اللون البرتقاني اكتر، فهيخلي لونها قوي جدا وطعمها مركز جدا جدا، فهي اضافه حلوه جدا. بس لو مش متاح هنقدر نشتغل بالنشا او نشتغل بمعلقتين من الجيلاتين البودره، هندوبهم برضو في ربع كوبايه من الميه الدافيه، وبعد كده هضيفهم على الخليط. بس انا بفضل يعني بيني وبينكم كده بفضل بصراحه النشا او الجيلي، ما بستخدمش جيلاتين كتير في المربى. خلاص قلبته تقلبتين واستنيت كده لحد ما استوى معايا، النار هاديه تماما، اضمن بس ان كل حبيبات الجيلي دابت في وسط المربى، وهطفي عليه. هو خد مني 50 دقيقه، ممكن لو خد معاكم 50 ل 60 دقيقه تمام مفيش اي مشكله. المهم النار تكون هاديه جدا في الاخر عشان تسبك معاكم المربى وتطلع معاكم مظبوط. بعد كده بنسيبها تبرد تماما، وبنعبيها في برطمانات جافه ومعقمه ونظيفه، وبنشيلها في التلاجة لحين الاستخدام. ده بعد ما سبتها في التلاجة حوالي 4 ل 5 ساعات كده، يعني ما كنتش مستعجلة عليها المرة دي. بصراحة الطعم رائع، ولو فضلت لتاني يوم هتديكوا طعم ونتيجة أروع ما شاء الله. القوام مظبوط جدا جدا، واللون والطعم والله أجمل وألذ 1000 مرة من أي مربى تانية. كل حاجة فيها مظبوطة. المشمش انا ضمناه وضمنه الثمرة بتاعته جميلة ونظيفة. السكر انا اللي ظبط السكر بايدي، يعني على قد ما انا عايزة طعم السكر فيها يبان هضيف السكر. فدي ميزة المربى ان احنا نعملها في البيت. بجد جربوها بالطريقة دي، لو عندكم حد ما بيحبش المربى هيحبها جدا جدا، وخطواتها بسيطة وهتظبط معاكم ان شاء الله من اول مرة. المهم نمشي عليها، الخطوات مظبوط، اللون رائع والطعم رائع ومتماسكة. يعني انا ما بحبش المربى اللي بتتقطع زي الجبنة، يعني قوام المربى المفروض يبقى الى حد ما في نسبة من السيولة، ده القوام المظبوط. يعني المربى الجامدة جدا لا، ده مش حلو. المربى اللي قوامها مظبوط زي كده تحفة. يا سلام عليها بقى في فينو كده او توست وعليه معلقة من القشطة. جربوها وادعوا لي بالهنا والشفا للجميع ان شاء الله لما تجربوها. اشوفكم على خير يا رب. ما تنسوش لايك وشير في الفيديو. اشوفكم ان شاء الله قريب جدا. استودعكم الله في امان الله. السلام عليكم.